وذيك شالينا كل كذا فيديو جديد. اليوم راح ندخل موضوع الهالوين، لكن مو بطريقة العادية، لأن شفنا النجم هيك شخصيات أدرى سنتوسكو، شخصيات شبه كذا نايت مير بينج بوني واسمه إيه فريد بير وإلى عاد. هذا الوقت شخصيات متمكن، ولكننا شبه هكذا مو يدخل إلى عالم الهالوين فماذا راح نفعل بكل سهولة؟ أو لا، حاسة هي مو سهلة يعني، أو هي، ولكن بعمل شو زي ما أنا بعمل يا جماعة، تدخليش كده لا. أيوة يا زعيم، دوت شاب جديد. فأنت بقى يجرى لو أنت عملتها كده يعني على طول مش هتنفع. شوف طيب عشان أنا عملتها مرة هيك مش هتنفع. بص بقى عشان واحدة أقول يا كدابة. تشابه شعري جاي يفيدك غير بلبل جاي في أي بتنجان أو في أي حوصة كوسة. راح تعدي نورا فريد بير من وراء. لما شنو يحدث شعر تكلمنا بقى ليرو سكوت متحدث معه. شنو الطريق؟ مش حبيبي هيا كوشيك، ولكن أنا شاب هدف لا أنجح موجة كوشيك شاب وحش آخر. كنت سبقنا شاب شخصيات آخر لا يعرفها. شخصية تسمى اسم نايت مير. مير بقى حاجة مير بالو. طيب أنا كده يعني كشف والله يعني إيه كله أنا يعني كده إيه شخصي شلايط. الله الله شوط الله شايل يعني فريد بير. هذا أنت أول مرة الشاب يطلع في شاشة اللودينج. أنا برا الخريطة. أوه ماي جاد، أوه ماي جاد. شايفة كده ليه زي يعني لسه أخدت يعني اللعبة دي مهما حدث لازم أخدت يعني مش عارف ليه. وات جنجل قلش الطريق قلش. يما جفت بوكس. وات شنو هذا؟ صوت جلود يعني بتعتذي شاب دمهم بسهولة. هذا كله فريد بير امسك نفسك يا عم. قصفك صاج دارمي هتشستو. وات ولد يا ولد يا كلب. شنو هالسرعة؟ شو شاب دمه يعني كده. يلا بتقولتو كافت بوكس على طول. كافت بوكس كمان. كلش قوي هذا قوي جلد قوي. دي حد شباب لما يروح في الخطة فوكسي. يلا لما في فوكسي شاب يضرب بس الشخصية بس الشيء اللي هي وقتها معي القرية تروح فيها لحد جنجل واحد شهد 500. ولفلنا احنا كشاب نايت مير بوني. لفلنا ايضا نايت مير فريد بير. لكن شنو هذا؟ وحش قوي، لا وقوي زيادة عن اللزوم. تشايل انا الجمال ايه زي ما فعل جنريشن. لا والله ما ليا فيه والله يعني انا مرة بطوح خرجوه الحاجة عشان نفعل هذه عشان تسمرد لك.
لو فعلها لك لك يا جدع. هذا الشاب راح نتشقى الشباب بيبقى يموتنا. لماذا الشاب؟ لأني شاب أريد فعلا أن أرجع شاب الآن إلى العالم الطبيعي. الشاب يدمرنا احنا كده يا جماعة. يلا يا جدع يعني بص شاب، في شاب يقول اوف اوف تالت شفت يا شباب يعني نلقى شاب ايه. راح نعمل شاب هذا بورسونج. لا ما هو عايز جفت بوكس ابدا. الله الله برضك فانتي فوكس سوري. نمو أقوى شيء ده فانتي فوكس شاب شعرك كمان ضعيف ولكن آسف يا خنطيم. نهايتك على ذي هذا متعش. ولماذا كان بشر نفسي أوفر ولا شيء كان ممكن يعني كان ممكن كان شاب مختلف. هذا لأني شاب أريد أن أرجع سنة شفت اللودي لوبي قصدي اللودي. شفت بداية يا شباب هذه. لماذا الشاب؟ لأني أخطأت. كان لازم أبتدي ببالون بوي أو نايت مير بالون بوي. الله والله حرام لو هو مدخلنيش. ايوه دخلني. بص يعني ايه يا شباب النبات دوت شخم. يعني يجيلك بسرعة بتاعت هدوء بسرعة، يجيبلك يعني في وقت كتير اوي. شفت اللودينج بتاعت يعني كذا الشخصية بتاعت جاكوبوني. فافرض بقى يا شباب الكلب بروح معاه. انا زي بعمل كفرين بير. انت وديتني بفين الله يخرب بيتك كفرين بير. فديرتشي يا شباب ماذا راح نفعل؟ نيجي هني ما تضغط على انتقال. طب ماشي يعني انا بعمل ايه؟ اوه فوكسي. سكوت وسكوت. لا لا تقريبا شغلة برضك يعني كده زي الشاب اتكلم مع فريد بير. راح شاب مز. انا شايف شباب يعني ايه جا كلهم لولي ممكن عشان يا جماعة لازم بس اختار شخصية فوكسي.
ده شو كل شيء نيجا شكله كل شيء راح كل شيء فوكسي ده يعني شوفوا كمان شامبانا وكشو نصي تشو الأضع كلها فوكسيز هذا شو ما فاتشون أنت أكيد كان لا احنا اصلا اتكلمنا معاك قبل كده يا مسكوت. طب ماشي يعني احنا كده بس هيبقى نعمل ايه يوبي وعرفوا هذه اللعبة شنو اللعبة فقد محق السماء اوه نايت مير وات من هذه الشخصية وات ذا هell هوي يبي خذوا الكرة ديت والله شبه شنو هاز تقريبا كل شيء يعني يا جماعة ولا يبقى ينكشف فيه ولا حاجة احنا يعني ايه جنب تويتشيك يبي تعالي هني مو راح تفلسين مني الله أكبر يا موتني يبي هذا شيء زين الله أكبر شنو هذا الله أكبر الله أعظم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام يبي خد بالك عمودي خد بالك انت كده شكلك هتخسر فارجع انت بقى ورا طيب يعني جماعة تشيكا شباب انت هتلغي تشيكا كل شيء يعني يا جماعة شخصية الشباب متضررة قصدي شخصية فوكس متضررة جدا يا جماعة بصوا شباب احنا للآخر كده بس يعني يا جماعة عندنا شباب أنا شاب الله أكبر يما خضيت عفوا شو لا شو هاي شوفوا التقليد يا جماعة شوف كنا احنا هني اوه يلا مرحلة أخيرة يا رب اوه كنت هاي كده الشاب ادعلكم كده شاف فقط فضل دمرها أعوذ بالله الله كلش قوي الله كلش قوي هذا كلش يعني قوي الحمد لله هذه تقريبا مرة تأتي فيها هكذا ولا تنوض لا شنو مش هذا المهم راح أحب سريعا وشوفتي بقى المرة ديت فرد بيها اخرس لا تخرس خالص طيب تشيكي تعالي بسرعة يلا ديدي ده كده يعني ايه يا جماعة في البداية عشان احنا نستح ونبقى بيهم الله فوكس الطائر 5 يومي فوكس شاب الطائر واحد على فكرة يا شباب
يلا اكسر خشمه، اكسر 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 يا زعيم. الشباب عارفين يعني ايه جماعة جدا جدا في الأول. ده اللي شاب هذه كبيرة. يبي يبي يبي. الله بتوتر، بتوتر انا يا شباب ليه؟ خدها خدها خدها. شوف المرة دي تشوف هسه يعني يا جماعة كتير شباب. لو قلت لك يا شباب يعني يا جماعة كلنا كتار اوف اوف اوف. والله تعالي تعالي تعالي. لا ما تجريش ما تجريش، بستهبل بستهبل والمصحف بستهبل. ايوه تعالى دلوقتي بقى، تعالي لي على راحتك. دلوقتي انت جيت لي بقى كده دلوقتي يا حمادة، ما يصحش. انت جيت لي في ملعبي. انت ايه؟ انت جيت لي في ملعبي ليه؟ ده انا مش برحم، ده انا مش بعتق، ده انا مش برحمك، ده انا مش هعتقك، ده انا مش هكسرك وبس، ده انا هاخد عضمك واكله. ده انا وانت صعب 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 صعب. يلا يلا يلا. الله حسه راح يروح فيها. خلاص فسافيس، فسافيس قصدي. فسفوسة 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 ابتدى هو شادي يرس حق تقوى يعني. يمكن يشرب حبة حبة بس حبة. أخيرا اقتلوا، ما ترحمهوش. كنت شايف الحركة هذا. لا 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 لا. دمي بقى زبالة. الله أكبر. كل صيادات هل طلعت رقصك فيها. هل هذه الشباب يا ترى راح شو تأكلني كما شاب شخصية الشديدة. أرجع نعم كده شباب حاليا شباب. شايفين يا شباب بقينا محترفين شباب ولازم أجيب لك المرة ديت بيه. يبي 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 يبي. يا سلام. أول واحدة كده سهلة يا ابني، ما التانية بقى فاحنا بقى دخلنا يعني كده ايه بقى عن جد. لا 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 هو دخلنا يعني عن جد عن جد يعني عن جد. ف فهذه فقط شيء الذي تدفع معه الشر في هذه المرحلة.
للأسف جدا يا شباب، لأن يا جماعة مش هتكلم يا شباب ولا كده يا جماعة. ليه سايب لما شاب بكون عايزة يا جماعة بركز بقى شاب بجد. ايه يا شباب، بحاول يا جماعة ان انا لا ما اتكلمش، او بنسى اصلا ان انا بصور فيديو. يلا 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 الله يموت خلاص. كبيرة يو يو يو. والآن الموضوع يبدو حتى أنا مستقرة، وإذا أنا مستقر أكثر، مستقر أكثر بكثير. حد بقى يقرأ الليزر، الليزر دوت بقى شلة هيبقى إيه مستقبل البوس والبيت بوس. فيلا بينا كلنا عليه. يا ماما والله متدمج دمج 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 يبي. لا لا تشيكا أنت ده شباب مش عارف يا ولكن لا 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 يبقى نموتك يا لوتي. الله أكبر يا موتني تني عشان أنا عشان أنيماترونيكس يب يب يب. براويزا لا براويزا براويزا أيوة براويزا براويزا. فزنا يا شباب فزنا. يبي لا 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 لا. الله أكبر نمبر 1. It's a nightmare chica. Rank 6. حرام. يلا يلا شباب أصلا عادي أصلا عادي. والآن يا شباب فندخل على البارتي. كاين راكزيكو شيكا عليه. لا يا شباب لا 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 المجموعة لا ندوس على ضربة ريستارت. راح أضيف هذا، لا هذا وهذا هذا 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 آخر شيء هذا هذا. والآن شباب شباب شيكا يا شباب على وحش قوي. كما تعودنا يا شباب نحن أصلا برا يعني الماب 3 مفتريين جي صلبة. جاكو بومبارديات مش عارف ايه جاكو بومبارد كيفت بوكس. شنو هذا يا ولد لا لا يا ولد اللذيذة يا ولد اللذيذة. كيفت بوكس كيفت بوكس يا ولد اللذيذة يا ولد اللذيذة يا ولد اللذيذة يا ولد اللذيذة. حتى انتوا تستخدموا والله بقى اهو اوهو. Oh my god. Rocks. مدويت
يا شباب تقييمي لشوكو شيكا شباب جديدة، تقييمي ليها 100%. لا الله ينور شباب، فعلا الله ينور شباب. يا جماعة شوكو شيكا هذه شباب من أقوى المطبوعات، دائما خليها معاك حتى لو انت يعني معاك مجموعة كل شوية. هذا هو بقى الاختبار الحقيقي الآن لجاكو شيكا. هل يا ترى شباب راح تكتشف شباب أمام كل هذول أم لا؟ برونزيل جيفت بوكس ده شاب بني شاب راح يطلع شاب قبل الهجوم هي جاكو شيكا فقط. برونز اوه جود برونز هذا شاب والله قوي. حلو جيفت بوكس هو برونزل. شفت شباب قلت شاب على 1000 شاب نقطة، فأنا مو مصدق شباب هذا كوسميك سونك. الله أكبر أخيرا فان تايم فوكس يتلفل. حسبتنا قبل لما انت لفلت كده. انتوا شباب شفتوا يعني ايه جماعة، فيبقى دول بس شباب. فهذه الشيء يعني يا جماعة المرة دي الباقي شيء احنا مو راح نستعمل شيء جيفت بوكس. شوفها راح تو شكلها صدي زي لو انت استعدت يعني جيفت بوكس على طول ميت. شفتوا شيء ولكن الشاب هذا الشيء مرة فهي شاب أنا والله شاب مت شاب لسه بشاب. فأخذ في شيء جيت سريع جيت شباب يعني ما تقولوش بقى شيء اللي قدرت اللعب. هذا الله كده يا شباب. جاكو شيكا هل أنتم مستعدون للاختبار؟ فراح شبابنا نختبرها شباب اللي تسمى بجاكو شيكا هني. راح فوق شباب نعمل جيفت بوكس وقسمينج سونج كلهم دول. الباقي حاجات خفيفة وبسيطة. السكيورتي وات شيكا الرعب دوت برونزل. او ماي جاد لا شيكا هي من أقوى الشخصيات اللي أنا لحد دلوقتي لعبت بيها في فورتنايت. وشنو هذا الهانتينج وروح فريدي افتكرتها خلاص. يعني كنت أحسن يعني كده يمشي لله هامينج اسمه شو هي هامينج شايف شباب اللي اسمه كده. تركي شاب نقصنا شاب حوالي نصف هلس ني جاكو ممكن جاكو شيكا شباب بتتلف يا جماعة بسرعتها وديله جاك بوم فما هاش البرونزول بتاعتها زن النحس حظك زي وجهك يا بودي. نو بروبلم ممكن شاب يعني يا جماعة حظ شيء وانتوا يا جماعة ممكن تخلي يكون حظ شاب زي وجهكم جميل يا شباب وأمل وتحفة ويعني هي بطل جملات شباب والله بينا يا شباب الله صح شاب. أنا آخر شاب ضربة لازم
هي اللي تأتي من جاكو شيكا. الله أكبر. 10,000 يعني جاكو شيكا. انت ما تدلعي دلوقتي. دلعي كل 1000 شباب جاكو شيكا بتأتلم في اللي شباب لاحظتوا. اوكي شوف أتلم في الآخر أولى. شوف تلفل على آخر 5. أوه آخر 5 آخر 3 كذا شوف على آخر الحق. فالتاكي شاب بزرع نفاح. خلنا راح نشيل الآن جاكو شيكا أو الشكو. تشاء أنا ممكن شاب كلها اللي هي الشارق بنكوش ترى. ها راح شايف يفكر شاب جاكو شيكا هي الشكو. شكو فيك يا أخي شكو فيك ما في أي فايدة. الله الله أكبر الكليتش. الله الكليتش هنا وهنا وهنا وهنا. كل شوي كنت بحسب يا غالي غير دي شهر شغالي ترى العكس تدخلني بميني جيم. تشا أنا بحس عشان من فوق الشباب أما عارفة من تحت أنسى صوصي قاسي تحت الشباب الزدحية. أوه مايرونيت قصدي نايت ميرون. إكس أنا ما في شيء. وإذ أعوذ بالله. هذا فوكسي حق السماء. كرو فوكسي حق السماء. هل شايف الفوكسي؟ هل شايف تقريبا نفس قبض شاب فوكسي ولا شايف the four of the what. يبصله بالمصحف. عنده سكيلتون. ايه ده شنو يعني شنو فيه إلا أن أنا أصبح صغيرا. رحت هرشة فلنبحث شباب الآن عن شاب تفصيلي شباب هذا بدي جيم صح. وهذا ايش؟ زي يسمونه زي تشيكا اللي فوق هذيك حلوين تشيكا. فنختار واحدة من هذولاك. يلا نختار القريبة هذه. اروكيز. اوه دخلت الكلينيك قبل الغرفة. وراح أذهب كشاب ما في شاب من الميني جيم شاب فايد. الشاب يعني شاب شنو فائدته كلنا شوف التاريخات. ها وين الباني يا رب بس هذه كده.
ماليش دي ميني جيم. أيوة حلو حلو رجعني بس يعني كده. ماشي كراش ميني جيم كان مرعب. كراش الفوكسي على سكوت كوست يعني شاب يعني قال حق شاب أكتر شخصية قريت تحبي شاب في مقطع خليها يعني بس يا عم يعني كده قريت خليها يا عم ليه يعني كده مرعبة يعني يا عم يعني أفضل شخصية ليه يعني لازم خليها يعني كده ليه شاب أكشن الشخصية ديت شاب يعني سكوت كوست شاب يعني يحب يفصل الطريق يعني اللي هو حتى ولا من يجي مخصوص. يا لهوي لا مش ميني جيم واحد عمل كذا ميني جيم كده ولا كل شوية ميني جيم عشان وينجز. والله انت احسن يا عم بكتير اوي كده ففضلنا يا شباب الان الله اكبر جامب ايه ف وند حل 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 90 شباب فقط. خذها يا نوتي خذها. اجري اجري وصل. وات والله ان هذا ميجا عشان هو شوط شاب والله فلهذا الشأن نلوم فيه مثلني شافوا انا لم اراه ايضا الصراحة هذا الشاب. واشكرك يعني جميع يا شاب الفيديو عشان اسطوري. لا بشكركش خالص يا عم انت خلاص يا عم انا يا جدع انا مش قد يا عم التحدي شوف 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 يا كبان يا كبان من يعني ايه كده. لا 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 الهيش 4 يعني واحد تحدي بس يعني كده ايه يعني كده في وشي وراح فيها والمصحف يعني خلاص انا رايح فيها يعني انا والله رايح فيها خلاص. شباب شو بص شو هذه حلقة وثائق عجبتكم بجد يا شباب. طب كيفكم بقى شاب هذه اللي انا شاب يعني ايه يا جماعة وقعت القصة شاب زوري وكانت قصة شيء يعني يا جماعة حلقة يعني ايه يا جماعة عشان النهاردة يعني ما كانتش يعني اللي هي ولكن يعني اوه لا تقريبا بس كده يا شباب انا لازم اعدي لازم يا جدع ان اكسرهم يا شباب لازم اعدي الاول وبعدين ممكن اكسرهم بقى براحتي بس يعني الفكرة هنا اني اعدي يعني ما هذه الكراسي مو تتكسر يعني مو راح تنكسر يا شباب شايفين الفكرة فقط يا جدع اني شباب اعدي بس ديت يعني هاي ولا مش عارف ايه شكرا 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 على ثقتك شكرا شكرا على ثقتك بس ديت لو انا كريزي يا شباب ايام كريزي
وات. لول. السلام.